يا مرحب بيكم في براح، المساحة اللامحدودة من الوعي والإدراك اللي يساعدنا نشوف الخير ونشوف النور ونشوف كل حاجة حلوة في الحياة اللي احنا عايشينها، ويبقى عندنا الأدوات اللي تساعدنا إن احنا نخليها أجمل وأحلى وأدفى. بدأنا مع حضراتكم الحلقات اللي فاتت رحلة يمكن أهم وأعظم الرحلات في حياة كل فرد مننا، سواء هو عاشها وخاضها أو لسه هيعيشها ويخوضها، أو يمكن كان في مرحلة ما عدى منها حاجات كتير ولكن هو يلحق اللي جاي. بدأنا رحلة اسمها رحلة تربية واعية، خاطبنا فيها كل أب وكل أم عندهم تحديات كتيرة في إزاي يفهموا أولادهم، إزاي يستوعبوهم، إزاي يفهموا احتياجاتهم، إيه المشاكل اللي بيعملوها في طريقة تربيتهم أو رعايتهم ليهم بتسبب أثر عظيم. واللي عرفناه من كل الحلقات اللي فاتت، ودي للأسف طبعا الحلقة الرابعة والأخيرة وده شيء يحزنني جدا، ولكن هو كله أكيد إن شاء الله يكون في ميزان حسناتنا اللي بيتكلم واللي بيسمع. فاتعلمنا وعرفنا ان كل مرحلة فيهم قد ايه طريقة الاسلوب، لو مش الاسلوب اللي مطلوب، مش التوقعات اللي كل طرف متوقعها من الاخر، قد ايه هيكون ليها يعني اثر عظيم جدا جدا ممتد لسنوات والاجيال والاعمار كتيرة جدا. عشان كده كان مهم قوي ان احنا نعمل ستوب كده ونقف ونقيم ادائنا في الدور ده شكله ايه. هل انا الاب والام اللي ولادي بعد سنين كتيره يبقوا فاكرين لي كل حاجه حلوه قدمتها، ولا هكون الاب والام للاسف اللي سببت لهم صدمات او ترومات، او يعني عرفتهم الحياه بشكل غير سوي وغير امن؟ علشان كده يعني اخدنا النية انا وحبيبة قلبي وحبيبة قلوبكم كلكم كوتش ريهام رأفت ان احنا نبدأ يعني ندخل كده جوه في العمق ونشوف العلاقة دي ايه اللي شبه من خلل وايه المشاكل اللي حصلت فيها ونقدر نحل ايه. ولو لسه احنا ما خدناش المرحلة دي وما خدناهاش، جميل قوي ان احنا ندخل بوعي وفهم، ويعني يمكن ده السبيل الوحيد للإصلاح، ان انا اعرف، لما اعرف واطبق هلاقي الإصلاح أكيد في حياتي. الحلقات اللي فاتت يمكن احنا زي ما اتفقنا ان دي المرحلة الرابعة، بدأنا من أول ما كانت طفل بيبي وبعد كده دخل المدرسة وبعد كده بقى مراهق ومشاكل المراهقة وتحدياتها. ويمكن النهاردة الجزء يمكن الأقل تحدي وأقل حدة، ولكن هو جزء مهم قوي قوي برضو. الجزء مرحلة الجامعية بقى وما بعد ال18 يمكن بتبقى مرحلة بيبدأ ولادنا ينفصلوا عنهم، بيبقى ليهم حياتهم الخاصة، والتحدي الأكبر ما بيبقاش عندهم، بيبقى عندنا إحنا كأب وأم، اللي هو أنا شايفاهم لسه صغيرين، يعني لسه عايزة أحضنهم وأدلعهم وأوجههم وأعرفهم صح وغلط، لكن هم في الحقيقة هم كبار بقوا مسؤولين عن قراراتهم واختياراتهم. فاللي عايزة أسألهولك يعني إمتى الدور بتاعي أنا كأب أو أم يختلف مع أولادي، وإمتى أديلهم المساحة الكاملة للاختيار والقرار وكل حاجة؟ المرحلة دي تحديدا بنقول عليها مرحلة الرشد، فهنا خلاص اكتمل فيه كل حاجة، جهاز العصبي خلاص بقى مرحلة الرشد. فأنا دوري هنا النهاردة بقيت استشاري، بقيت خبير، بقيت قاعد كده ساند ظهري. أنا زرعت زرعة وبستمتع دلوقتي بالثمار بتاعتها. لما جم زي ما قلنا كده سألوا سيدنا النبي عن المرحلة دي عليه الصلاة والسلام، قال اترك الحبل على الغارب، يعني خلاص بقى سيبي ايدك، ارخي ايدك، ما انت حطيتي ربنا في قلب، وعملنا اللي احنا بقى قلنا المفروض احنا عملناه، وبقينا صحاب، اديته كل الاحتياجات النفسيه اللي محتاجها. استمتعي بالمشروع العظيم بتاعك وسيبيه يطلع للمجتمع، سيبيه، اصل احنا مش هنفضل عايشين العمر كله. وبقعد اقول لاولادي ده، وحتى جوزي ساعات يتخانق معايا يقول لي بطلي تقولي لهم كده، بس بقولها ازاي؟ بقول انا دوري في حياتكم زي ما يكون احنا عندنا مسرحيه كده وطالعين نمثل، فانا النهارده ماما دوري في حياتكم لفتره معينه، معرفش ربنا امتى هيقول خلاص كفايه يا ماما وتعالي. اوعى بعدها تتهز، اوعى بعدها تتخبط في الحيطه. انا معاك زي انا مش معاك، انا بربي ولادي كده، الاساس القوي اللي يتسند بالظبط. انا بربي ولادي كده، ان انا النهارده ممكن الصبح يصحوا ما يلاقونيش، ما يدعوش من غيري، يفضل مكمل يا حبيبتي انا بنتي يا رب، يفضل مكمل في الحياه باللي انت زرعتيه. مش صح ابدا وتبقي الواحد يبقى فاشل لو هو قاعد بيراقب، ها عملت ايه، طب رحت فين، طب جيت منين، يبقى انت فشلتي ومش عايزه تقولي انك فشلتي. انما لو انت عارفه ان انت النهارده ناجحه، سيبيهم، سيبه يجرب. ما هو مش هيتعلم الا لما يجرب. قولي لي بالله عليكي، انا النهارده لو جيت قلت لك يا داليا مش هتعملي الحاجه الفلانيه، اصل يا داليا انا مشيت المشوار ده وعديته خطوتين 3 وانا شايفه اخرته حفره، بلاش يا بنتي، هتعملي ايه؟ تقولي لي معلش، وممكن تقولي لا يا ريهام انا عايزه اجرب.
يمكن المره دي الف من طريق تاني وما اقعش في الحفره. احنا بنتعلم كده. مشكلتنا كأب وأم إن إحنا سابقين عيالنا بخطوات. أنا فعلا عارف نهاية الطريق ده والله خبرة. العظيم هتقع. بس هو بيقولك الكلام بقى ده على أيامك يا بابا، أنت متعرفش أنا عامل إزاي. طب ما تسيبه يجرب، بس وأنت جنبه، أنا مصاحب، فأنا في ظهره. فهو ماشي الخطوات، مش هيخاف ومش هيخجل إن يجي يقول لي بابا تصدق أنا مشيت ووقعت. مش هيقول ده بابا هيطلع لي لسانه ويقول لي احسن ما انا قلت لك ودي بنعملها وبلاش نعملها، علشان يفضلوا يجوا يحكوا لنا على اللي عملوه غلط قبل اللي عملوه حلو. يعرف ان بابا ده مش هدفه انه يقعد يطلع لسانه وبس، لا ده هو عايز يعلمني. ماما دي عايزه تاخد بالها مني، فانا هي بتحبني. فسيبيهم يمشوا الطريق وانا قاعد كده ومتابع. حبيبي وقت ما تحتاجني انا موجوده. يعني تقصدي بدل ما انا امنعه من السيناريو اللي انا عارفه نهايته، بدل ما اقول له لا مش هتعمله، اقعد معه واقول له بصي 1 2 3 بالظبط. لو اخترت الاختيار ده هتبقى عواقبه كده، لو اخترت ده هيكون عواقبه كده، وانت المسؤول. في حين ان هو اختار الاختيار اللي عكس اختياري، ما بقاش يعني زعلانه منه، وما بقاش اقول اوصمه ان هو عنيد او ما بيسمعش الكلام. تعالي ناخدها على تجربه، لازم انا اتعلمت من تجربه برضه. بالظبط. تعالي ناخدها على المثال الاقرب واللي بيحصل معانا كتير. حب بنته معينه وانا شايفه ان هي بكل الحاجات هي مش نافعاه. يا حبيبي بلاش، مش شبهك بتاع، انا عايزه اكمل. طب تعالى بص يا حبيبي، انا شايفه 1 2 3 وانت بتقول 1 2 3 وانا شايفه ان لو مشيت في الطريق ده هتتوجع وهتتقل. هقول لك لا انا عايزه امشي. طب حبيبي روح امشي فيه، بس انا موجوده. وقت ما تحس انك محتاجني انا هنا، وما تخافش ولا هطلع لساني ولا هقول حاجه، هبقى دوري بس اصلح معاك ونشوف ازاي نعديها. ولو اتكعبلت في حاجه تعالى قول لي، انا ظهرك، انا سندك، انا امانك. هو مصدقك بقى، ما انت بتقعدي تقولي الكلام ده من زمان، فهو هيصدق. فسيبيه يجرب. مهما قلتي له ما تروحش الباب ده، هيروح ويخبط عليه ويقعد عنده ومش هيتحرك. فمهم نعمل ده. المرحله دي هي كلها كده. بيبقى انا دوري فعلا، انا بقيت خلاص بقى مش صاحب بس، لا ده انا قاعد وقت ما يحتاجني انا موجود. طب بتشوفي ازاي نستوعب استقلالهم ده؟ يعني انا احتياجاتي انا بقى، مش احتياجاته هو. ايوه برافو انا عليكي. عايزاه معايا، بالظبط. انا عايزاه اكون مهمه في حياته زي ما كنت عايزه يكون ليا مساحه ودور زي ما كنت. صح. فببدا الاقي دوري ده بيتلاشى، بالظبط، اهميتي بتتلاشى، يعني المسؤوليات اللي كنت مسؤوله عنه بتتقل. فبيبقى التحدي عندي انا كأم. برافو عليكي. وده اتكلمنا فيه قبل كده، ومن هنا تيجي أزمة منتصف العمر. لو سيادتك مش عاملة لنفسك حياة موازية ليهم، للأسف احنا بندخل في الجواز ونقول عيالي دول مشروع استثماري، بس أنا مش شايفة غيرهم. أنا النهاردة بقول على أولادي مشروع استثماري، بس أنا كريهام ليا الكارير بتاعي، بدرس حاجات كتير وليا شغلي وليا عيادتي وليا الدنيا بتاعتي. ولادي جنبي في مرحلة معينة بديهم وقت كبير، بس ببدأ أسحب من الوقت ده بما يناسب المرحلة اللي هم بيمروا بيها. فالنهارده لو انا عامله لنفسي الحاجه اللي بحبها، شغفي بقى، وعامله لنفسي حياه موازيه، انا مش هزعل لما يكونوا بره، وهيبقى هم ليهم العالم بتاعهم وانا كمان ليا العالم بتاعي. بس للاسف احنا مش بنعمل ده. احنا بنبقى شمعه تحترق من اجل الاخرين، دور الضحيه، وقاعده ضحي ضحي ضحي. مره واحده الاقي نفسي واقفه على المسرح والنور كله اتطفى من عليا وبقيت لوحدي. ففي ستات بتقعد هنا أزمة منتصف العمر والاكتئاب اللي انت عارفاه الشهير، وممكن ما تخرجش من السيركل دي، وتنسى انها متجوزة، وتنسى ان في راجل هو بيحبها واختارها في يوم من الايام. مشاكل طبعا معاه، مشاكل صح. مع كل الناس، ملهاش صحاب، وتتفاجئ ان ما بقاش ليها صحاب. زائد ان ده كان بينعكس على كل اللي معاها في البيت، بالزبط. على اولادها. وانا ماسكه فيه، انا ماسكه فيه بايدي واسناني، ما انا ماليش غيره. انا عايزه اشبع زي ما انت بتقولي كده، سفنجه بشربه. هو قدامي كده وانا عمال اشفط اشفط اشفط، ورافضه ان هو يشوف حياته. هي اللي بتسمعنا دلوقتي لسان حالها بيقول ما هو ابني ربيته وكبرته واديته من وقتي ومن عمري، ومن حقي ان انا احس ان هو قدامي ومعايا وانا مهمه في حياته. بننسى بقى في اللحظه دي ان هم ضيوف اصلا عندنا. المهم من الاول خالص ان احنا نعرف، ويبقى دي اتفاقيه بقى بيننا وبين نفسنا، ان الشخص ده، الابن ده او البنت دي، ضيوف في البيت مؤقتين. بالظبط. مش ملكي، مش عشان انا كبرته وربيته انا قمت بدوري في المرحله دي بالزبط. كانه ضيف واكرمته. بس الدور ده لما يكبروا هيوسع لك مساحه لادوار تانية المفروض انك تقومي بيها. هي ايه؟ انك تشتغلي على نفسك، انك تشوفي ايه المهم عندك، يبقى ليكي صحاب، يبقى ليكي كوميونتي سبورت سيستم كده بتنتمي ليه، تخرجي مع اصحابك وتاكلي وتدرسي حاجه، تعملي حاجه. انتي مش هما.
افصلي، لان احنا مش توأم ملتصق. افصليهم، افصلي ولادك عنك. انت ولادك فهترتاحي. دور في حياتك زي من ما ضمن قلنا ادوارك. مسرح انا طالعه اعمل عليه دور، خلص الدور شكرا يا جماعه، وانزل واعمل حاجه يمكن تانية. يعني المرحله دي رغم ان هي ممكن تكون مرحله بالنسبه للام يعني شايفه ان هم اولادها انفصلوا عنها، ولكن هي المرحله الذهبيه اللي عندها وقت بالظبط، تقدر تكتشف فيه نفسها. بالظبط كده. ودي احسن مرحله للبني ادم سبحان الله، حتى بيبقى غالبا بنبقى سن ال40 وطالع، بيبقى احسن مرحله نقدر ان احنا يعني نكتشف فيه احنا مين وعايزين ايه. بالظبط. وبيبقى عقلنا راجح اكتر، عندنا وعي اكبر، عندنا استيعاب واستعداد ان احنا نستقبل صح. اكتر. ففديتي لنفسك يعني، ده يلا. ميزه مش عيب ابدا. يلا اشتغلي، الحياه ما خلصتش هنا. وعشان كده بقى بتلاقي الحموات اللي احنا كلنا عارفينهم اللي الفتنات. بتسود مرات ابنها ده بيبقى اسود يوم انها اتجوزت الولد ده. ليه؟ وبرده العكس. والعكس ليه؟ لان ده مشروعي، واخداه ورايحه فين؟ ده ابني ده. وتحسي ان بقت علاقه تنافسيه، وهي المفروض ما تبقاش كده ابدا. بالعكس، ده انا مبسوطه ان ابني ليه حياه وانا علاقتي بمراته، او العكس. بس عارفه يعني الجزء اللي انا عايزه اخد من كلامك عليه، احنا بنكلم الحما اللي هي متشبثه متعلقه تعلق مرضي بابنها. انا بقى لو انا مرات الابن ده، لو انت بتسمعينا دلوقتي هيكون جميل ان انت تبقي متفهمه هي بتعمل ده ليه. يعني هي مش بتعمل ده عشان هي كرهاكي، او هي مش قابلاكي، او هي مستكتره ابنها عليكي. لا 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 خالص، هي عندها اضطراب نفسي، عندها مشروع واتخذ منها مره واحده. بالظبط. هي مش حاسه ان هي على ارض صلبه، انها مش مستوعبه فكره انه كان ضيف وهيبقى ليه حياته، وهي واقفه عند الحته دي، هو بتاعي فهيفضل بتاعي طول الوقت. هي اتعاملت استوعبي وحبي. صح. زي ما احنا قلنا هتبداي انت تاخدي الدور التاني واستوعبيها كأمك، وما تاخديش كل طريقتها او اسلوبها معاكي وكل كلمه بتقولها بشكل شخصي ان هو ده يعني بيأذيكي. فده جزء يعني حسيت ان هو يعني مناسب. ما اعرفش، انا اعرف ناس في حياتي عايزه اقول لهم كده دلوقتي. طيب نرجع لتعاملنا احنا كآباء وامهات مع المرحله دي. المرحله دي يمكن اولادنا بيبقى عندهم اصحابهم، يعني هي من قبلها بشويه، بس المرحله دي بيبقى خلاص اصحاب بجد بقى، مش لو انا بجرب صديقه دي وغيرها. بيحصل بقى بالذات بين البنات نفسنا مشاعر مش طيبه تجاه بعض، انتقاد مثلا. ترجع بنتي في الوقت ده زعلانه، انا شكلي مش حلو، اصل صاحبتي قالت لي انا اتخنت، اصل صاحبتي قالت لي ان انا ما اعرفش، غبيه في التعامل. وبيصدقوا للاسف لان هم عندهم دول مصدر ثقه. انا كأم واب برضو اتعامل ازاي؟ مهم قبل الخطوه دي ان انا اكون شغاله على ان هو ازاي يعرف نفسه، زي ما انا بعرف نفسي اعرفه كمان نفسه، يعرف مشاعره، يعرف يدير مشاعره، يتعامل مع افكاره، يتعامل مع جسمه ازاي. ومهم قوي اقول له مش مهم اللي قدامي بيقيمك ازاي، لان مش كل الناس هتديك الستار اللي ماما بتديها لك. احنا هنقابل في الدنيا ناس عندهم امراض نفسيه بيرفلكت علينا، بيعكس ده عليك انت. بس زي ما قلنا الحلقه اللي فاتت، وجودك انك منوره كده تعب ناس كتير قوي. يعني انا بشوف ده والله العظيم في حياتنا، ان احنا بس في طريقنا كده وماشيين اون ذا تراك وبنعمل اهداف، ده تعب ناس قوي. يشدوك كده تحت، انه الفاشل قاعد زعلان قوي ان انت ليه بتعملي كده، فعايز يجيبك لتحت. فلو انا ريهام النهارده ما عنديش وعي بنفسي، فهبص والملتفت لا يصل. لو فضلتي تبصي يمين وتبصي شمال مش هتوصلي. فمهم تكوني انت بتوعيها، وانت كأب بتوعي ابنك ان مش طول الوقت هنلاقي الناس ألطف حاجه في الدنيا. لا، ده والناجح اللي ليه اعداء، لان لو انت مالكش لازمه مش هتلاقي حد بيغير منك ولا حد متضايق. انما بكون ان في ناس متضايقه وبتنفسن، يبقى انت شخص ناجح، يبقى انت ان شاء الله بتعمل حاجه مفيده. ما بنشوفش اعداء الا الناس الناجحه. يعني تقصدي اقول لها ان مش معنى ان صاحبتك قالت لك النقد ده انها مش حباكي، او الله اعلم ممكن يكون ايه الاسباب، ولكن احنا مش في اسبابها ومش في اللي ورا كلامها، احنا فينا احنا. انت شايفه ان انت بالظبط كويسه، انت ما خبط جواكي في ايه، مش عارفه ايه، خلاص مهم افهم واوقفها. طب هي قالت ده، خبط عندك انت في ايه؟ في ثقتك في نفسك. طب ما تعالي بقى نعالج، انت ليه مهزوزه؟ صح. ايه اللي مخلينا النهارده مهزوزين واحنا في السن ده؟ ما ده اللي بيخليهم يروحوا يختاروا اختيارات غلط ويتجوزوا جوازات غلط، ومن اول سنه يسيبوا. طب نقدر نساعدهم ازاي لو في المرحله دي واحنا ما اشتغلناش من الاول؟ مهم يبقى عندهم ثقه في نفسهم. مهم ان هي اول حاجه تعرفها او يعرفها مشاعره ويعبر عنها وما يتكسفش. لان احنا ساعات في المراحل اللي قبل كده بقى وهم صغيرين يجي يعيط ويصرخ، تقولي له اسكت بقى عرفتني، روح اقعد في اوضتك. فيتعلم انه ايه، انا ما ينفعش اعبر عن مشاعري، انا اترفضت من اقرب الناس ليا فمش هعبر عن مشاعري، فبناء عليه مش هقدر اعبر عن افكاري. فمهم هنا اول خطوه اعمليها ساعديهم انهم يعبروا عن مشاعرهم.
يتكلموا، يقولوا حاسين بايه. مفيش حاجه طول ما انت قافل بقك الطرف اللي قدامك مش هيبقى عارف انت عايز ايه. عبر. ومهم اصنف الناس، مين مهم عندي ومين مش مهم، مين دايره دعم واخد منه كلامه ثقه ومين لا. مش معنى ان انا عندي 20 صاحب ان كلهم لازم يبقوا في الدايره القريبه، لا، في واحد هروح اخد منه الحضن والطبطبه، وفي واحد هروح اخد رايه في قرار مهم. صنف الناس دواير دواير دواير، القريب للابعد للابعد، مهم نساعدهم يعملوا ده. ده هتفيدهم جدا جدا في حياتهم كلها، مش بس في المرحله دي. فعلا حقيقي مهم. طيب المرحله دي برضو بيكون فيها قرارات مختلفة، ممكن تكون يعني ممكن تبقى ضد قيمنا شوية. احنا معرفش احنا طالعين طالعة مسافرين، في ناس اللي هو كله بيعمل، يقولك كله بيعمل كده. لما يكون هما بيختاروا قرارات وبياخدوا اختيارات او بيختاروا اختيارات عكس قيمنا وعكس الرولز اللي احنا حاطينها، وقتها لازم انا كأب وأم اكيد هتدخل، بس عايزه اتدخل بشكل يكون سوي ومتزن. احنا قلنا ان هنا انا دوري، عشان بس في ناس بتربطها اصلا هتحاسب عنهم، لا خلاص هو بلغ سن الرشد، ربنا هيحاسبه باذن الله عن نفسه وانت عن نفسك. فدوري هنا اقول طب هو ربنا راضي عن ده؟ احنا ميزاننا حلال وحرام. لو انا المنظر ده انت النهارده بتعرضي العمل ده قدام سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام وربنا، هتبقي حاسه بخزي ولا بتقولي ايوه انا مبسوطه؟ يعني النهارده اللبس بتاعنا ده انه احنا محجبات بستايل مختلف ما كانش موجود زمان، بس اكيد لما جم يعملوا الحاجات دي ما كانش بيترحب بينا قوي، وانه ايه ده عاملين ازاي. بس دلوقتي بقى الناس كلها نفسها تقلد ده. بس انت لما جيتي تلبسي ده عرضتيه على نفسك الاول، هو ده يرضي ربنا ولا انا لا حاسه من جوه كده مسكسكه سنه؟ فمهم يبقى ميزاننا حلال وحرام. طول ما انت بتفكريها بالقاعده دي وخلاص هو ربنا يحاسبها. انت دورك عارفه زي الالارم كده، بفكر ذكر فان الذكرى تنفع، ذكر ذكر، بس هو ده دورنا. وعارفه يعني حضرني دلوقتي لما هم بيقولوا ما كله بيعمل كده، ما هو ده اهل النار هيقولوا كده برضه، هذا ما وجدنا عليه ابائنا. فده مش مبرر ان اللي حواليا بيعملوا ده. بالظبط. يعني ما يبررليش ابدا ان انا اختار اختيارات غلط بناء على ان اللي حواليا كلهم بيختاروا اختيارات غلط. هو ده التحدي في الحياه اصلا. والمميز اللي خرج بره التراك. سياسه القطيع دي خلاص بقى، اللي بيكسر السيركل دي وبيمشي لوحده، والله لو انت عايزه تبقى مميزه الناس كلها هتبص عليك، هو اللي هيكسب. فلازم يفهموا ده، وهيفهموه لما احنا نقعد كده قعده صحاب، ونبقى عاملين الصحاب اللي احنا قلنا عليهم من البدايه دي، بنصح بينهم. فانا هستمتع قبلهم، وهبقى وانا بتكلم معاه فرحانه ان بنتي كبرت، فرحانه ان ابني كبر. فده مهم نعمله. جميل يا ريهام. وبعدين مش قادره اقول اللي هقوله لازم اقوله. انا عايزه منك قبل ما نخلص بقى الحلقه دي للاسف ونختم السلسله دي، بس هي سلسله انا استمتعت بيها قوي الحمد لله جدا. يعني انا كأم كنت مستمتعه وبتعلم، وانا متاكده ان كل حد هيسمعنا اكيد في اي وقت من الاوقات ان شاء الله بعد 10 سنين اكيد هيتاثر ولو بكلمه واحده. عايزه منك ختام لكل اب وام، مش للمرحله دي بالتحديد ولكن للدور ده. انت ربنا شرفك وكرمك ان انت بقيت اب او بقيتي ام. يعني كلمه منك لكل اب وكل ام، يعني تحسسهم كده وتخليهم ينتبهوا للهديه اللي عندهم او هم عايشين. هو ربنا اختصنا، او مش كل الناس تنفع تبقى امهات وابهات، بس القرار النهارده قرارك. انت خلفت وما كنتش عارف انه ربنا بعت هديه. هو الهديه على فكره ربنا دايما ولادنا دول هم سبحان الله، هو ربنا قال المال والبنون زينة الحياة الدنيا. هم الزينة، هم الحاجة اللي احنا بنفرح بيها وبننبهى بيها. استحالة ما تقنعنيش يعني لو احنا ناس أسوية ان الزينة والحاجة الحلوة اللي المفروض ربنا بيقول نتباهى بيها تبقى هي الحاجة سبب وجودنا في الحياة، سبب تعبهم وألمهم والمعاناة اللي هيعانوها. متهيأليش احنا لما بنيجي نخلف بيبقى قصدنا ايه؟ ان احنا نجيب ولاد نراعي ربنا فيهم. كلنا كده، اللي فطرته سليمه بيبقى عايز كده. فبما ان شاء الله يعني نحتسبهم كلنا فطرتنا سليمه ودي الفطره، يلا بقى نبدا. ما تقولش لا اصل مش هعرف، ما خلاص طالما قعدت واتفرجت عليا انا وداليا النهارده، دي رساله من ربنا ليك هتتحاسب عليها. وزي ما قلنا ما كنتش عارف مش هتتحاسب، عرفت هتتحاسب. فالنهارده انت عرفت ومحتاج تعرف وتعمل سيرش وتبحث وتحط رصيد في العلاقه دي. هي دي العلاقه اللي هتسندك، هي دي العلاقه اللي هتيجي قدام ربنا وسيدنا النبي عليه الصلاه والسلام تتباهى وتقول يا رب انا اديتني امانه وانا والله على قد ما اقدر حطيت فيها، والله يا رب ما ضيعت فرصه لما حطيت فيهم. واعملها بالنيه دي. ابني فيهم، ابني في ابنك، علشان ابنك ده بالظبط بالظبط. ابني لابنك بدل ما تبني له، استثمر فيه بدل ما تروح تستثمر له في عقارات وذهب، مش هيفتكر ده.
هيفتكر الحضن، هيفتكر الكلمه الطيبه، هيفتكر وقفتك جنبه. فمهم نبدا، يلا ابداوا. مفيش حاجه اسمها انه مش هينفع الوقت خلاص فات، مفيش حاجه فاتت بالظبط، مفيش حاجه فاتت. بس شكرا يا ريم، حبيبتي. شكرا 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 من العفو هنا لبكره والله. على رأي الأستاذة والله انا عبير. بحبك والله، ربنا يسعد قلبك. دايما مع بعض يا وباذن رب. الله. يعني احنا لسه حاليا مش متوحد كده السلسله اللي جايه عن ايه، ولكن ربنا اكيد هيفتح شاء الله. علينا باللي انتم يا رب. محتاجين تسمعوه ان شاء الله يا رب. مننا. ان شاء الله. شكرا لوجودك في الحياه شكرا عموما يا يعني، حبيبتي. وشكرا لوجودك في شكرا براح. انك موجوده والله. شكرا. خلصت حلقتنا من براح، وكان ختام سلسله تربيه واعيه، وكانت سلسله هادفه وقيمه جدا جدا جدا. انا فخوره ان انا كنت جزء من السلسله، والكلام اللي اتقال فيها ان شاء الله ربنا ينفع بيها الناس. نسيبكم على خير، ونشوفكم على خير الشهر اللي جاي مع ضيوف جديده ورحلات جديده. مع الف سلامه.